هذا المشروب الطبيعي فعال في تخفيف السعال وتنظيف الكبد ومحاربة التهاب الشعب الهوائية وغيرها من المشاكل التي تسببها الأنفلونزا. لتحضير هذه الوصفة سنبدأ ببرتقالة ناضجة جدا. أولا نزيل الجزء العلوي من البرتقالة، ثم باستخدام سكين نزيل الجزء الأوسط. سنستخدم عصير البرتقال مع مكونات أخرى تمنع وتعالج نزلات البرد، بالإضافة إلى تخفيف الأعراض. يساعد عصير البرتقال أيضا على تعافي الجسم من نزلات البرد بفضل محتواه العالي من فيتامين سي. البرتقال فاكهة ذات خصائص مفيدة متعددة للصحة، بالإضافة إلى نكهتها اللذيذة وإعطائها الكثير من الحيوية. لهذه الوصفة سنحتاج أيضا إلى فص ثوم نقطعه إلى قطع صغيرة. الثوم الطازج النيء له خصائص مضادة للفيروسات والبكتيريا، تساعد في مكافحة السعال ونزلات البرد والتهاب الجيوب الأنفية. سنحتاج أيضا إلى قطعة من الزنجبيل نقطعها إلى قطع صغيرة. الزنجبيل هو جذر ذو مذاق حار يساعد على إذابة البلغم وتطهير مجرى الهواء وتخفيف أعراض الاحتقان. بالإضافة إلى ذلك فهو يحتوي على خصائص مضادة للفيروسات تساعد في محاربة الأنفلونزا وتقليل السعال واحتقان الأنف والرئة بفضل خصائصه المضادة للفيروسات والبكتيريا. الآن أضف الثوم المفروم والزنجبيل إلى البرتقال، ثم أضف حوالي ملعقتين كبيرتين من العسل، وأخلط جيدا حتى تمتزج جميع المكونات تماما. غطي البرتقال واتركيه يرتاح لمدة ساعتين في مكان بارد. بعد ساعتين استخدم عصارة الحمضيات لاستخراج عصير البرتقال. إذا وصلت إلى هذا الحد فهذا يعني أنك أحببت الوصفة حقا. اترك رسالة أدناه تقول: إنني أحببت هذه الوصفة لتلقي مجاملة خاصة جدا. لتناول هذا المشروب للأطفال فوق سن الثانية تكون الجرعة ملعقتين كبيرتين يوميا. بالنسبة للأشخاص فوق سن 12 يمكنك شرب الخليط بالكامل دفعة واحدة. أود منك تقييم هذه الوصفة من 0 إلى 10 لمعرفة ما إذا كانت النتيجة قد نالت إعجابك. أتمنى أن تكون قد استمتعت بوصفة اليوم. أعانقك بحرارة وأراك قريبا في الوصفة التالية.